حمزة، حمزة. حمزة. السلام عليكم، مرحبا بكم في مهرجان العربي، مهرجان اللي كيجمع. اولا انا سعيد بالحضور المره. الوجوه الجميلة ديال الصحافة المغربية اللي حاضره في اي مكان. نتمنى انها تكون دوره زوينة واننا نحاولوا اننا نلقاو ديك الصيغة او نلقاو festival او مهرجان، لانها كتعطي قيمة للثقافة والفن المغربي والسينما. المهرجان سعيد جدا التواجد معنا، لانني غنحضر وغنتلاقى مع مجموعة من الفنانين، واحد الشخص اللي كنحبه وعزيز عليا بزاف وفرح بزاف. واخا عليك انت.